بروفيسور نبيل دجاني طبعا الكل بيعرفه، ما في لزوم نعرف عليه كثير لانه صار له هو مؤسس الاعلام والكوميونيكيشن بالجامعه الامريكيه من حوالي 3-4 سنين. وقت جيت على الAUB كنت دائما نتعارك انا وياه بالنسبه للديجيتال ميديا. هو يقول لي شيء وانا بقول له شيء، مرات كنا عم نعلم نفس الصف بنتخابط مع بعض. هلا للاسف صرت انا عم ميل لاتجاهه بعد ما عم نعمل دراسات عن الديجيتال ميديا. هلا هو بيكون عم يضحك جواته انه عم بيقول هيك. دكتور نبيل دجاني نشر دراسه من اسبوعين 3 ورح يحكينا عنها. رح اعطي الميكروفون. ثانك يو. شكرا. أنا عندي عادة للأسف بعمل رامبلينج، يعني تجوال كلامي، فبنتقل من موضوع لموضوع وحتى أجرب أحصل حالي بالموضوع. حضرت نص مكتوب أجرب أرجع له كل ما بلشت أتجول معكم. سأتعرض في كلامي اليوم إلى 3 محاور، كلها عن طبعا مثل ما قال جاد تتعلق بالديجيتال ميديا ومهرم فيها. أنا ماني ضدها، ولكن بعتقد الغرام الشديد يمكن بيكون خطر. أول محور حأتعرض له هو عنوانه، لقيت له عنوان هو الجواب هو وسائل الاتصال الاجتماعية، يعني السوشيال ميديا. ما هو السؤال؟ عندنا تندنسي إنه إحنا كل شيء عندنا هلا كل شيء بيصير سوشيال ميديا. دراسة المناقشات الأكاديمية الحالية عن مدى تأثير وسائل الإعلام الجديدة والاجتماعية على الحركات الاجتماعية أعطى الانطباع بأن نعود إلى بداية القرن الماضي، عندما أعطى علماء الاجتماع وسائل الاتصال الجديدة أي السينما والراديو أهمية كبيرة في التأثير على الجماهير. وكان أن دخل علماء الاجتماع فيما سمي بعصر الرصاصة السحرية ماجيك بوليت ثيوري، أو نظرية إبرة الحقن هايبوديرميك نيدل. أنا ترجمت ما بعرف للأسف ما درست إعلام باللغة العربية، فعم جرب ترجم عن العربي. أنا محتاج حاضر بالإنجليزي، فجاد فرض علي أحكي بالعربي، فعشان هيك محضر. الهايبوديرميك نيدل أو الماجيك بوليت ثيوري تقول بأنه لوسائل الإعلام الجماهيري أثر أكيد ومماثل على الجماهير التي تتلقى رسائل هذه الوسائل. غير أن أبحاث الرائدة لعلماء الاجتماع الأمريكيين الأوائل مثل برنارد بيرلسون وبول لازرفيلد قدمت تفسيراً جديداً لأثر وسائل إعلام الجماهير. لاحظت نظرية الرصاصة السحرية وقالت بأن أهمية هذه الوسائل تكمن في سرعة نقل المعلومات ونشرها بين الجماهير، وأن تلقي الجماهير لهذه المعلومات لا يؤدي بالضرورة إلى تبنيها أو الوصول إلى تفسير مماثل من قبل الجماعات المتلقية المختلفة. والفورة التي نراها اليوم في اعتبار الأحداث الاجتماعية والسياسية نتيجة لأثر وسائل الاتصال الاجتماعية يعني السوشيال ميديا تعيدنا في رأيي إلى عصر نظرية الرصاصة السحرية، ولا تساعد على فهم الواقع بل تؤدي إلى تقديم تفسير سطحي لهذا الواقع. والبيئة الأكاديمية اليوم للأسف، وأنا هون للأسف بالجامعة في كثير منهم هيك مفتونة ومنغمسة في الاهتمام بفيسبوك وتويتر وغيرها من وسائل الاتصال الجماهيرية إلى درجة أن البعض وصف ما يسمى بالربيع العربي بثورة فيسبوك، وقال بأن تويتر وأخواتها هي العامل المؤثر في تغيير الأنظمة العربية
لدورها الكبير في سرعة بث رسائل الاحتجاج ودعمها جماهيريا. وبعتقد يمكن أنا عم أشير إلى اجتماع أو ندوة عقدت في الجامعة الأمريكية هون في بداية ما يسمى بحدوث الربيع العربي، وأنا وقفت عرضت إنه كانوا عم بيحكوا إنه خلص انتهت سوريا وسقطت سوريا وكذا، قلت لهم لا، ما حدث. وكنت أنا الصوت الوحيد النشاز، ومن هالنقاش اللي صار طلعت هالمقالة اللي عملتها أنا عم فسر موقفي. إن في رأيي أن إهمال دور وسائل التواصل المباشر ووسائل التواصل التقليدية مثل التواصل في الجوامع والكنائس وفي المقاهي وغيرها من التجمعات الاجتماعية كصبحيات النساء وتجمعات الرجال حول الحكواتي، في رأيي هذه أفعل في إنتاج تغيير اجتماعي من وسائل الاجتماع السوشيال ميديا. هذه الوسائل التقليدية في رأيي تلعب دورا أساسيا في تطوير المجال العام العربي، يعني يسموه الببليك سفير، الببليك سفير العربي، وفي الحركات الشعبية وعملية التغيير الاجتماعي التي أساسها التواصل وجها لوجه، فيس تو فيس. أحد طلابي بعتقد استعمل تعبير هو مش مكان قصده، بس بعتقد كان تعبير جيد عندما تكلم عن الفيس تو فيس كوميونيكيشن على أنها تم لتم، ماوث تو ماوث. طبعا هو ما كان قصده هيك، ولكن بعتقد يعني الفيس تو فيس كوميونيكيشن افعل كثير من التواصل عن طريق الفيسبوك وتويتر وغيرها. ان دور وسائل الاعلام التقليديه في رايي اساسي في عمليه الاتصال وليس في عمليه التواصل. دور السوشيال ميديا، يعني السوشيال ميديا دورها في رايي هو في عمليه الاتصال، يعني ارسال الرساله، ولكن ليس في عمليه التواصل، يعني خلق التفاعل بين الاشخاص. ففي انا برايي في لازم نفرق بين عمليه الاتصال وعمليه التواصل. السوشيال ميديا لها اهميه كبرى في عمليه الاتصال، ولكن دورها في عمليه التواصل اقل من دور الوسائل التقليديه. فيسبوك وتويتر لعبا بالتاكيد دورا هاما في توعيه الناس في تونس ومصر عن طريق نشر الدعوات للتغيير ودعم الاحتجاجات والمظاهرات، ولكن التفاعل وجها لوجه في التجمعات الجماهيرية مثلا في ميدان التحرير في القاهرة وتجمعات المساجد أيام الجمعة هو الذي أنتج قوة وحركة التغيير. وسائل الإعلام الاجتماعية لعبت دور إنباء الجماهير وتعبئتها، فضلا عن تعزيز المواقف القائمة، غير أن وسائل الإعلام التقليدية work media أي التواصل وجها لوجه تلعب الدور الأهم في عملية التغيير. وليس من قبيل الصدفة أن ذروة المظاهرات في مصر وتونس وسوريا كانت تحدث أيام الجمعة مباشرة بعد الصلاة في المساجد، أو بعد التجمعات أو اللقاءات الجماهيرية في حرم الجامعات. التغيير الذي حدث فيما يسمى بالربيع العربي هو نتيجة للتفاعل الجماهيري المباشر، ودور وسائل التواصل الاجتماعي اقتصر على تسهيل التواصل السريع. وإذا جاز التعبير يمكن القول أن ما حدث في مصر كان نتيجة ناسبوك وليس فيسبوك، أي تواصل الناس مع بعض وليس تواصل عن طريق الفيسبوك والسوشيال ميديا.
لا أريد أن أدخل هنا في النظريات حول أثر وسائل الاتصال. إن أفضل أسلوب بحثي للتعمق في فهم أمر أو واقع اجتماعي هو في رأيي ذلك الأسلوب الذي أطلق عليه العالم الاجتماعي الأمريكي سي رايت ميلز، أسلوب التخيل السوسيولوجي sociological imagination، والذي لابد أن يبدأ أو ينطلق من محاولة فهم خصائص ومكونات هذا الواقع من خلال دراسة تاريخ هذه الخصائص. أنتقل إلى المحور الثاني الذي أتكلم عنه، وهو وعنوانه الشعوب العربية تتوق إلى الكرامة الوطنية قبل الديمقراطية. احنا عندنا هلا عادة إنه احنا كل شيء الحمد لله كل شيء فرنجي برنجي. قالوا لنا الأمريكان إنه احنا بدنا الديمقراطية هي الوسيلة الأساسية، العامل الأساسي للتغيير، فعم نقول بدنا الديمقراطية. أنا أقول بأن الشعوب العربية تتوق إلى الكرامة الوطنية قبل الديمقراطية. ثمة مفهوم خاطئ آخر في الأوساط الأكاديمية حول انتفاضات ما يسمى بالربيع العربي، وهو أن هذه الانتفاضات كان سببها التوق إلى الديمقراطية. الفهم السليم للثقافة والمجتمعات العربية ذات التركيبة الأبوية، والتي تعتمد أنظمة حكمها على الشورى، يؤدي إلى إدراك أن الديمقراطية بالمفهوم الغربي المعمم ليست من الأولويات العربية الأساسية، وتحقيقها ليس العامل الأساسي الذي جعل احتجاجات الشعوب العربية تنطلق بالشكل الذي شهدناه. في عصر العولمة فرضت القوى المهيمنة أولوياتها وتعريفها للمفاهيم والقيم، ومن المفاهيم التي عممت كأولويات تطلعات الشعوب عبر الأمم مفهوم الديمقراطية الغربية كنموذج قواعد الحكم السليم والمشاركة المدنية الذي يفسر التطلعات وآمال الشعوب في كل مكان. إن انتفاضات الشعوب العربية في اعتقادي لم تحدث بسبب شغف بالديمقراطية، بل بتوق الشعوب العربية إلى الكرامة الشخصية والوطنية. محمد بن البوعزيزي البائع التونسي البسيط الذي أحرق نفسه لم يكن يسعى لتحقيق الديمقراطية في تونس، لم يكن مستخدما للإنترنت، غير أن شبكة الإنترنت لعبت دورا هاما في تعميم حادثته. الإنترنت كانت الوسيلة ولم تكن الرسالة التي أشعلت ضجة ضخمة. أهمية هذه الوسيلة هي في أنها أتاحت نشر رسالة عن إحباط ويأس مواطن عادي للملايين في العالم العربي، التي هي أيضا محبطة لانتهاك كرامتها الشخصية والوطنية. محمد البوعزيزي كان يصرخ انتفاضا لكرامته ووطنه، وصرخته مثلت للجماهير العربية المطالب والضغوط الاجتماعية التي تراكمت على مدى فترة طويلة من الزمن. لا شك أن الديمقراطية بشكلها الغربي هي من القيم التي تصبو إليها الجماهير العربية وخاصة الشباب، إلا أنها ليست القوة الرئيسية للتغيير في العالم العربي. إن الفهم الصحيح لتاريخ المجتمعات العربية وثقافتها يشير إلى أن مفهوم الديمقراطية في المجتمع العربي التقليدي والأبوي الذي يتصف ببعد المواطن العادي عن موضع القرار له دلالة مختلفة عن الغرب. في النظام الأبوي العربي تتقبل الشعوب النظام الهرمي للسلطة، وبالتالي عدم المساواة في السلطة بين الناس. وتحقيق الديمقراطية العربية يتم من خلال التشاور مع مختلف القوى مجالس الشورى، وليس عن طريق النمط الغربي للحكم. إن سلطة الأب البطريرك في الثقافة العربية التقليدية هي بمثابة سلطة آلهية، ونادرا ما تواجه تحديا.
والحرية والعدالة الاجتماعية في سياق الثقافة العربية هي حرية الجماعة التي يستمد الفرد حريته منها. وهكذا نرى أن الكرامة والاعتزاز الوطني تفوق الديمقراطية في الأولويات العربية. الديمقراطية قد لا تكون الإطار الملائم للتعبئة الجماهيرية أو تشجيع التغيير في العالم العربي. تشير دراسة ميدانية خاصة أجرتها مؤسسة صحفية دولية التي شاركت فيها كمستشار حول المواقف العربية تجاه وسائل الإعلام، والتي شملت 5600 مجيب في 6 بلدان عربية، إلى أن الديمقراطية ليست المطلب الأول للمستطلعين. فإجابة على سؤال حول الدور المثالي لوسائل الإعلام العربية، أتت مساءلة المسؤولين العرب في المرتبة السادسة. الديمقراطية أتت في المرتبة السادسة، بينما احتل خلق الكبرياء الوطنية والوحدة المرتبة الأولى. أعطيكم إكزاكت فيجر كيف كانت النتيجة. 98% في مصر أعطوا الكرامة الوطنية أول اختيار. 96% في الأردن. تصوروا في لبنان 99% من اللبنانيين المستطلعين قالوا الكرامة الوطنية هي المطلب الأول. 96 في السعودية، 97 في سوريا، و94 في اليمن. يعني شوف كلها في التسعينات العالية. تشير تماما انه قبل الديمقراطية المواطن العربي يسعى إلى الكرامة الوطنية. اعتماد مفاهيم خاطئة في رأيي أدى إلى فشل في تفسير أو التنبؤ بالتغيير في المجتمعات العربية، كما أن انصراف المحللين الغربيين إلى دراسة عملية التغيير في المجتمعات العربية بمقاييس غربية مادية ومن منظار النخب الحاكمة المحلية أو الأجنبية لا تعطي الأهمية اللازمة لتطلعات الجماهير وقيمها. إن الكرامة والكبرياء هما من أهم القيم للمواطن العربي. حفظ ماء الوجه saving face من أولويات الكرامة الشخصية الذي دفع محمد العزيزي إلى إشعال النار في نفسه، ولم يكن الرغبة في الديمقراطية. وكذلك إن تحرك الجماهير العربية كان بسبب الشعور بالإذلال واليأس، فقدان للكرامة والكبرياء على الصعيدين الشخصي والوطني. أنتقل إلى المحور الثالث أريد أن أتعرض إليه، وعنوانه الحاجة إلى الرؤية الوطنية وإلى الخلفية العلمية التي تصقل المهنية. يعمد الكثير من المثقفين العرب إلى اعتماد نماذج ومفاهيم ثقافات الدول المهيمنة في الغرب لشرح المشاكل أو الأحداث التي تواجه مجتمعاتهم. ويمكن أن يفسر هذا الاتجاه بعدة احتمالات، ومنها: أولاً، أن يكون هؤلاء المثقفين قد تلقوا تعليمهم في النظم الثقافية المهيمنة في الغرب، وبالتالي فهم يفتقدون إلى المعرفة الجيدة بثقافتهم. أعتقد أني كنت واحد منهم في الأول. السبب الثاني هو عدم توافر الموارد أو البيئات الفكرية التي تساعد على اختبار وتطوير أفكار. والتفسير الثالث هو الشعور بالدونية الفكرية والافتقار إلى الثقة بالنفس. وللأسف هذا برأيي يمثل غالبية المثقفين العرب في الوقت الحالي. الحكومات وأنظمة التعليم العربية عموما تميل إلى التركيز على المظهر، عن لوك، أنا بنحكي عن لوك، والبنية structure أكثر من تفحص المحتوى content وأهميته. الاسم الأجنبي أصبح أكثر أهمية من نوعية البرنامج أو المنتج. وهكذا فنحن لا نثق بالمحتوى المحلي أو ندعمه، بل نستورد المحتوى الأجنبي
حتى أننا نستورد البرامج التعليمية التي تحمل تسمية مميزة، لاعتقادنا أن التسمية أهم من المحتوى، حتى ولو كانت لا تناسب مجتمعاتنا، وأننا بمجرد استيرادها وإسقاطها على مجتمعاتنا بالباراشوت بمظلة تحصل على شهادة جودتها وميثاقيتها. ونلاحظ تكاثر إنشاء جامعات في لبنان مثلا تضيف كلمة الأمريكية إلى اسمها، كما نلاحظ الهبوط بالمظلات لعدد كبير من مؤسسات تعليمية تحمل تسمية الجامعات الغربية المرموقة الغربية على منطقة الخليج، مثلا جامعة مع MIT، برينستون، هارفارد وما شابه. إن هذا التوجه لا يؤدي إلى تنمية وطنية حقيقية بل يعيقها. وهكذا نرى المسؤولين العرب مرتاحون إلى لعبهم أدوار خاضعة واعتماد سياسات تعليمية أجنبية تفتقر إلى الرؤية الوطنية فضلا عن الطموح الثقافي. فأصبحنا مثلا نفتخر بإنتاج الفنيين الذي يمكنهم إصلاح السيارات الأجنبية بدلا من السعي إلى إنتاج السيارات. نحن نخدم النتاج الغربي، ما نعمل نتاج محلي إلنا. ومن هنا نجد أن برامج الإعلام العربية تركز على تخريج من يستطيع أن يبرع في العمل في الصحيفة أو الراديو أو التلفزيون أو غيرها من وسائل الاتصال، غير أنها تهمل أو لا تعطي الأولوية لتخريج خبراء في عملية التواصل ممن يمكنهم القيام بالبحوث الإعلامية التي تساعد على وضع سياسات إعلامية وخطط مبنية على أسس وطنية تتماهى مع حضارتنا وقيمنا. الحاجة الماسة في برامج الإعلام العربية هي إلى دراسة القنوات الإعلامية كمؤسسات اجتماعية، وإلى التركيز بشكل أكثر واقعية على دور هذه القنوات في عملية التنشئة الاجتماعية والتغيير الاجتماعي. نحن بحاجة إلى التركيز على تفهم دور الوسائل التقليدية في عملية التنشئة الاجتماعية والتغيير، وازدياد أهمية الإعلام في العالم العربي يبرز الحاجة إلى دراسة هذه المادة وتحليل مقوماتها. وهذه الدراسة يجب أن تنطلق من الفهم الصحيح لعملية التواصل ضمن السياق العربي. لدينا ميل إلى اعتماد موقف أن كل فرنجي برنجي، كل أجنبي مضيف، والتسرع في اعتماد التكنولوجيا الجديدة المستوردة بما في ذلك اللغة، بغض النظر عن ما إذا كان لهذا الاعتماد صلة بحاجتنا أو مفيد لنا. هذا الخنوع للتسميات الأجنبية يؤدي إلى غربة الإنسان العربي وبعده عن الاعتزاز والكرامة الوطنية. أرجو أن تكون ملاحظاتي السريعة هنا قد أثارتكم، وأتطلع إلى نقاشكم. شكرا. أكمل أنا بمحاضرة تبني مبدئيا على الكلام اللي قاله الدكتور دجاني من خلال رح أبني على اللي قاله الدكتور نبيل دجاني من خلال الإضاءة على بعض الخرافات وناقضات العصر الرقمي. هلا الكل بيعرف احكي عربي. عم بس احكي عربي صدقني، أول مرة بسمعني عم بحكي عربي، بس رح أحكي عام هيك مش فصحى. الكل بيعرف يستعمل فيسبوك، إيميل، تويتر، أكثرية السوشيال ميديا، وبيعرف قديش تعطيه مجالات للاتصال مش تواصل، للمعلومات، للمعرفة، بكثير من المعلومات اللي يمكن ما فينا نحطها تحت عنوان معرفة. رح أقرأ جملة بالإنجليزي أول شيء. سامعين الترجمة؟ أبدي الترجمة؟
If the global flow of atoms is constrained by the trade restrictions and by taste, and the flow of people by employment opportunities and immigration laws, the flow of information is constrained by our interest and attention. We pay attention to what we care about, and especially to persons we care about. Information may flow globally, but our own attention tends to be highly local and highly tribal. We care more deeply about those whom we share a group identity and much less about a distant other. أرجع على هذا النص بآخر المحاضرة رح يكون عنده شوي معنى أكثر. هذا نص مأخوذ من كتاب لإيثن زوكرمان Digital Cosmopolitans, Why We Think the Internet Connects Us, Why It Doesn't, and How to Rewire It. مهتم بهيك موضوع ضروري يقرا هذا الكتاب، ما بعرف إذا في ترجمة له باللغة العربية. قديش بنستخدم نحن وسائل الإعلام الاجتماعي والإعلام الرقمي؟ كثيرة. خلينا نشوف. بثانية واحدة هالقد بنستعمل ريدت، هالقد بنستعمل انستغرام. بدو الانستغرام اليوم ولا خلص؟ هالقد بنستعمل تمبلر، سكايب، تويتس، تويتر، دروب بوكس. وين فيسبوك اصلا؟ جوجل سيرش، أنا في مستوعب. هيدي بالثانية الوحدة بس. وهيدا يوتيوب، جوجل سيرش كان بعد يوتيوب، كان يوتيوب أقل. صرنا عم نستخدم يوتيوب أكثر. بثانية وحدة. في ناس عم بيحضروا هالقد يوتيوب، أو هالقد عدد الناس عم بيحضروا يوتيوب. هلا فيسبوك ليكوا العدد. ما بعرف أقرأ العدد حاليا. فيسبوك سبق كل السوشيال ميديا، بس طبعا اذا كمان بدنا نحدد الايميل فينا نروح عليها، لكن بنقعد كل النهار عم نحضر هذا الموضوع. فاللي بدي ركز عليه اليوم هو شو صار؟ تتفرز الكمبيوتر. لا صار في مشكلة هون. دي بس لحظة تعمل له ريستارت الكمبيوتر. شفت مشكلة التكنولوجيا. عطلت المحاضرة كاملة. لو فيس تو فيس. Alright. طيب، رح نحكي على حوالي 5 أو 6 نقاط عن الإنترنت. هي بتشكل الخرافات والتناقضات اللي نحن بنشوفها بالإنترنت أو بنختبرها مرات، لكن هي بشكل عام منها دقيقة. أول شيء the parity of digital media access، التكافؤ في الوصول إلى الوسائط الرقمية أو الإعلام الرقمي. إذا تطلعوا على الخريطة، كل ما كان فاتح الرقم اللون، كل ما كان الدنسيتي تبع الانترنت بنتريشن، قدرة التواصل من خلال الإعلام الرقمي أقل.
بنشوف الولايات المتحدة، كندا، أوروبا، جنوب أمريكا لحد معين، بنشوف روسيا، الصين، آسيا، أفتح شوي، بنشوف منطقة الشرق الأوسط، شيء رمادي شيء فاتح، بنشوف أفريقيا بشكل عام منطقة رمادية أكثريتها. هيدي المناطق، هيدي الشكل، هيدي الخريطة بتفرجي إنه ما فيش مساواة بالتواصل بالإنترنت مثل ما نحن بنفكر فيها، إنه الكل صار عنده إنترنت، كل قدر يتوصل الإعلام الاجتماعي. هيدي الصورة بتفرجي ويب كونكشن دنسيتي. العالم إذا بتلاحظوا عم بتغير اللون، عم بيكون في لون غامق، عم بفرجيكم بالنهار وبالليل كيف بتضوي أوروبا وأمريكا، كيف مناطقنا تقريبا منطقة معتمة جدا، أفريقيا بشكل عام كمان، جزء كبير من الصين كمان. هيدا الفيديو اللي بدي فرجيكم إياه هو صورة عن الملاحة الجوية بالعالم. القوس الأسود اللي بتشوفوه هو الليل عم يمرق. لاحظوا أوروبا كيف وقت ببلش يضوي النهار كثافة الملاحة الجوية. لاحظوا أمريكا كمان بعد شوي. بس الأهم من هيدا كله، لاحظوا خطوط التواصل من وين عم بتكون. طلع خصوصا على جنوب أمريكا. وين عم بتكون خطوط التواصل بين جنوب أمريكا؟ مع مين؟ برازيل ومين؟ كولومبيا. عم يكون جنوب مع أمريكا ومع أوروبا. ملاحظين كثير تواصل بين جنوب أمريكا وأفريقيا مع إنه المسافة أقل، ما هيك؟ ليه؟ لأنه يعني بالأصل هناك عم يدوروا على الحضارة فعم يردوا لأوروبا. يعني أفريقيا هي بالأصل ما فيها شيء اليوم. ممكن هي مو أكثر من معبر عم تكون. هي الدول الغنية اللي عم تكون هي مركز العالم، ما هيك؟ هي المسيطرة من خلال الملاحة الجوية. طيب خليني أفرجيكم صورتين مع بعض. شوفوا أول شيء الكثافة، خليني أشغل الفيديو الأول. نفس نقاط التواصل الاثنين عم تكون هي. لاحظوا الكثافة تبع الملاحة الجوية وكثافة الإنترنت. في أمور متشابهة؟ 100%. حتى يمكن إذا بناخذ على الإضاءة، إذا بنشوف الأرض كيف مضوية بالضبط. بتكون معنا نفس الصورة. هيدا الإنترنت ترافيك، كيف الإنترنت ديجيتس بتروح من منطقة لمنطقة. لاحظين شكل دخول لأمريكا بتشابه الشيء اللي شفتوه قبل؟ لاحظوا جنوب أمريكا تواصل مع شمال أمريكا مع أوروبا. لاحظين كثير تواصل مع أفريقيا من على جنوب أفريقيا. لاحظوا الشرق الأوسط مع أمريكا مع أوروبا. يمكن شو يعني هذا التشابه؟ إن كان بكثافة الإنترنت أو إن كان بمناطق التواصل. هي كل الحضارة، التكنولوجيا، الثقافة، الجامعات يعني عم بترافق مع كل شيء. شو يعني التشابه بين حركة الملاحة الجوية وبين الإنترنت مع الإنترنت؟ التواصل انه مو بس التواصل فيسبوك، يعني حتى التواصل الملاحة الناس. ليش ما في تواصل أقوى بين جنوب أمريكا وأفريقيا؟ ليش ما في تواصل أكثر بين الشرق الأوسط وأفريقيا أو الشرق الأوسط والدول العربية؟ ليش الشرق الأوسط تواصله أكثر مع أمريكا؟ ثقافة الخواجة. ليش أوروبا هي مركز التواصل بالإنترنت وهي نفس الشيء كمان مركز الملاحة الجوية؟ ثقافة الخواجة. ثقافة شو؟ الخواجة. Embracing Western devices over technology. ممكن. سامعين بالنورث ساوث ديفايد؟ شو هو النورث ساوث ديفايد؟ Rich countries, poor countries. عالم؟ شو بيميز العالم الشمالي من العالم الجنوبي؟ العالم الشمالي غني والعالم الجنوبي. العالم الشمالي غني، On the top. العالم الجنوبي بشكل عام فقير. On the top. developing، عالم عنده resources او متمسك بالريسورسز بالامكانيات العالم كله، وعالم عم بيعاني. ما هيك؟ هيدي الصور عم فرجيها بس نفرجي كيف الانترنت بيتبع نفس القوانين والانماط اللي بتطبق على التاريخ تبعنا، ان كان الملاحه الجويه، ان كان التجاره، ان كان السياسه، ان كان القوه العسكريه، كمان الانترنت. ما كثير بيختلف الموضوع، مش انه الانترنت فجاه وصل كل العالم مع بعض.
هذه صورة ثانية عن الملاحة الجوية. إذا بتشوفوا أمريكا، أوروبا، لاحظين التركيز؟ حتى امريكا هي ساوث ويست ميدل، ما في شيء يعني نوعا ما في لحد معين الايست كوست والويست كوست، بالوسط ما في كثير. وهي الصورة اللي شفتوها قبل عن تواصل الانترنت، تقريبا متطابقة مع بعض. في امور ثانية بتعيق الوصول للانترنت للافراد، مش فقط بالنسبة لنورث ساوث ديفايد. ذوي احتياجات خاصة، في كثير حواسيب، في كثير كمبيوترز ما منا جاهزة، منا سهلة للاستعمال. الناس اللي أعمارهم كبيرة بشكل عام، أكثرية الطلاب هون بيعرفوا تكنيك، بيعرفوا سكيل، بيعرفوا ديجيتال ميديا أكثر من سادستهم. هذا نمط بكل العالم مش بس هون. اللغات معينة، هذه الأحرف من لغة هندية هندوسية. اللغة العربية مثلا عندها مشاكل كثيرة، ما هيك؟ اللغة الإنجليزية هي تأسست فيها الإنترنت والبروجرامينج من الشمال لليمين، اللغة العربية من اليمين للشمال، الأحرف متصلة. مين عنده ماك كل ما يكتب عربي الأحرف تكون مفرقة وعندنا 100 مشكلة فيها. low literacy، الأمية، مش بس الأمية الرقمية والإعلامية، الأمية بشكل عام، والأمية خصوصا بدولنا اليوم عم ترتفع للأسف. بسوريا، بالعراق، بلبنان، الدول اللي عم تعاني من حروب، بس يكون في حروب الأمية بترتفع. والديجيتال ليترسي، قلة الخبرة مع التكنولوجيا. عندنا مشكلة ثانية، يعني أكثرية نحن عملنا إحصاءات كثير، عملنا سيرفيز، شفنا إنه الشباب العربي بيستعمل الإنترنت، لكن في فرق بين استخدام الإنترنت كمستهلك واستخدامه كمنتج. هذه الصورة بتفرجي إنتاج ويكيبيديا حول العالم. لاحظوا نفس الخريطة تقريبا، نفس الألوان، تركيز بأمريكا، بأوروبا، الدول الغنية بشكل عام. هلا في سبب لأنه هذه الدول الغنية عم تنتج أكثر. ماني فايت بدقائق الأمور، لكن بعتقد إنه ثقافة، علم، قلة نسبة الأمية بهذه الدول بتساعد على الإنتاجية، بس كمان إحنا عندنا ثقافة العالم العربي تشجع أكثر على الاستهلاك من الإنتاج. نحن كشعوب عربية بشكل عام، والإحصائيات فرجتها صار لها 10-20 سنة عم نشوفها، نحن بنستهلك ما بننتج. من هي الناحية لازم نتذكرها إنه قد ما فينا نقدر ننتج مهما كان الإنتاج، طبعاً إنتاج النوعي بيكون أفضل. إحدى المقالات بمجلة ايكونومست شبهت أو قارنت إنتاجية العلمية لكل العالم العربي كله سوا بإسبانيا، دولة واحدة. كل الإنتاج العلمي العربي بدولة واحدة. حتى الإنتاج الجي دي، حتى الناتج المحلي تبعهم بإسبانيا. هيدا موضوع ثاني، بس عم نحكي عن علم، عم نحكي عن إنتاج، حتى إنتاج عادي على الإنترنت. احنا عملنا احصاء من حوالي 3 سنين 4 سنين، سالنا الطلاب بلبنان، بالاردن، بالامارات how often do you blog؟ ليش بتعملوا بلوجينج؟ 80% تقريبا ابدا. سالناهم كمان قديش بتستعملوا فيسبوك، قد ما بدكم تستعملوا فيسبوك، ايميل، كل الامور السوشيال ميديا، لكن وقت بيجي الموضوع الانتاج تهبط الارقام مباشره. عن شو بتعملوا بلوجينج؟ 13% عن السياسات المحلية، 13% عن سياسات العالم العربي، 17% أمور دينية، 21% سياسات عالمية، 23% علم وتكنولوجي، حوالي 24 ربعاً ترافل السفر، 33% رياضة، 76% موسيقى وترفيه، 67 يعني فوق ال 60. شعب بده يعيش. الأكثرية الإنتاجية تبعنا كمان مش عم تكون هالأمور
السياسيه، الامور المهمه، الامور للناشطين عم تكون اكثريتها ترفيه. يعني عايش طول نهاره اذا ما بيرفع عن حاله شوي. هيدا احصاء عالمي ل 300 مدون مدونه. شو هي الامور اللي بيركزوا عليها؟ شو هي الامور اللي بينتجوها؟ تكنولوجي، فري ستاف، الامور المجانيه على الانترنت، نيوز اند بوليتكس، هوم اند كرافت، الامور المنزليه وغيرها. فكمان يعني عم بتكون الصوره لنا من ناحيه قدره التواصل وانتشارها حول العالم، نوعيه الانتاج والفرق بين الانتاج والاستهلاك. لكن ننتقل لنقطه ايجابيه جدا هي الموبايل تكنولوجي. اليوم في حوالي 7 مليون، اكثر من 7 مليون نسمه حول العالم، 40% فقط عندهم الانترنت. في هيدا اللينك اذا بتروح عليه بتشوفوا ان ريل تايم قديش عدد الناس اللي واصلين على الانترنت. لكن 75% من سكان العالم عندهم موبايل. في عدد الناس اللي عندهم سمارت فون وقادرين يوصلوا للانترنت على الموبايل فون عم يرتفع جدا بشكل سريع. اللي هو موضوع ممتاز، لانه في كثير دول من العالم بعد ما عندها خطوط تليفون ثابته، بعد ما قادره توصل الانترنت على البيوت، فعم بيقدروا يستعملوها بالموبايل. إذا بنلاحظ جلوبال انترنت بنتريشن، لاحظوا الفرق بين الموبايل تليفون سبسكريبشنز، قديش في عدد تليفونات موبايل، عدد انترنت يوزرز، عدد الخطوط الثابته للتليفون، عدد الموبايل برود باند سبسكريبشن اللي هو الوصول للانترنت من الشبكه العريضه اللي يسموها الحزمه العريضه، وفيكس برود باند سبسكريبشن. لاحظوا الخط الاخضر قديش الموبايل انترنت صار مرتفع. حتى انه الموبايل هيدي السنه تقريبا تخطى استعمال الانترنت على اللابتوب. اكثريه الناس اليوم توصل للانترنت من خلال الموبايل مش من خلال اللابتوب. حتى عملنا سيرفي مع السوريين بلبنان، بالاردن، بسوريا وبتركيا، سالناهم شو هو اللي بتستعملوه للوصول للانترنت، عفوا كيف تستخدموا وسائل الاعلام. 88% قالوا قادرين يوصلوا للساتلايت تلفزيون، 75% قالوا لموبايل فونز، 56% انترنت على الموبايل فون. اكثر من نص الناس، وعم نحكي عن بعض السوريين اللي كان اكثريتهم كانوا بمخيمات اللاجئين، قادرين يوصلوا للانترنت من الموبايل. 45 فقط قادرين يوصلوا للراديو، 41 قادرين يوصلوا للانترنت على الكمبيوتر، 31 للجرايد. بس هذا بيفرجينا دور الموبايل فون للاتصال كثير من المعلومات والناس الموجودين على السوشيال ميديا. هون بعض الاحصائيات بتفرجي انه من 2009 حتى 2007 هون تخطى استعمال السوشيال ميديا استعمال الايميل. الناس في اكثر ناس عم تستخدم السوشيال ميديا، والناس عم تستخدم السوشيال ميديا وقت اكثر من الايميل اليوم. هذه من عدة سنين صارت. في احدى السيرفيز اللي عملناها سالنا اي من هيدي التكنولوجي بتستخدموا؟ 90% استخدموا ايميل، 90% سيل فون، حوالي 90% كمبيوتر، فيسبوك فوق 80%، MP3 بلاير فوق 70%، فيديو جيم، الويب سايتس الخاصة فيهم، بلوجينج، تويتر. هيدي من 2009 2010 عفوا، حوالي 4 سنين.
بس لاحظوا التكنولوجيا اللي اكثريتها استهلاكي والتكنولوجيا اللي اكثريتها انتاجي. ايه الفرق بيناتهم؟ هيدي احصاء لشباب عرب. شو بنستعمل السوشيال نتوركينج؟ الاتصال بالاصدقاء، التسليه فور فن، الاتصال بالعائله، لنعمل اصدقاء، نعبر عن راينا، النشاط السياسي. هيدي من ناحيه بعض الميثس، خرافات عن الانترنت اللي مرات متخيله براسنا. بس خليني نركز على شغله، انه هي ال 4% عدد مهم، حتى انه عدد صغير لكن عدد مهم. ما بتعوز اكثر من 4% من المجتمع يقدروا يكونوا ناشطين يحولوا بلد او مجتمع لمكان اخر. هيدي رح شيلها. طيب الموضوع الثاني the homogeneity of digital media access، الخرافه الثانيه، التجانس في استخدام وسائل الاعلام الرقمي. شو هي اشهر سوشيال ميديا بالعالم اليوم؟ فيسبوك. هل بيستخدموها كل الناس؟ حول العالم؟ لا مو كل الناس. لا. اكثريه الدول تستخدم فيسبوك كعدد كرقم. في غيرها؟ في وحده بالصين نسيت اسمها. في باليابان عندهم خاصه فيهم، بكوريا عندهم واحده خاصه فيهم. يمكن اسمها. هيدي صورة عن انتشار السوشيال ميديا حول العالم. إذا بتلاحظوا أمريكا تقريبا كلها فيسبوك، أكثر شيء بيستعملوها. البرازيل عندها فيسبوك خاص فيها، بس إذا كنتوا عم تتابعوا الأخبار من كم يوم فيسبوك بعتقد اشتريتها. الصين عندها سوشيال ميديا خاصة فيها. إيران، روسيا. هذه الصورة كانت مختلفة جدا من كم سنة. هذه الصورة كانت ملونة أكثر بكثير من كم سنة. حتى عندنا فيديو، إذا بتتذكروا المحاضرة اللي أعطتها الدكتورة ماي عن ميديا كونسوليديشن، كيف الإعلام الأمريكي كان بإيد كثير من الناس وصار اليوم ب5 أو 6 شركات. هي 2009. من 10. لاحظوا قديش عم يقل عدد السوشيال ميديا هون. كله عم ينشرب. ستة. بعد في 6 باقيين من السوشيال ميديا اللي هن من اكبر واهم السوشيال ميديا عم يتابعوها الناس. نفس النمط اللي شفناه بالتلفزيون مثلا، بالراديو، بالنشر الكتب، كل الشركات عم نعمل لها كونسوليديشن وعم تنشر، عم بتصير بايد بعض الاشخاص. حكينا عن خطوره هيدي الامور من قبل. خليني اسكرها يعمل لي كراش. نشوف سوريا ب 2011 ما كانت موجوده على الخريطه بنوك. سوريا كشفت من السينما هيك. مين سمع بالجيو لوكيتر؟ جيو داتا. شو هي؟ هي واحد معه سيلفون عم بياخذ سيجنال من الساتلايت وعم بيحدد مكانه. بيحدد مكانه لحد مخيف جدا يعني. هيدي الصورة أخذتها وقت كنت عم بعطي الصف بويست هول. نحن هون تقريبا. إذا بتذكروا مرة كان عم بيزمر السيلفون تبعي وركبت لبرا بالشنطة. السلولر
نتورك ما كان عم يقدر يوصل لهون، بس الساتلايت قدرت لقطت السيلفون. كنت مضيع وعم برمي وين هو طلع بشنطتي. بس تشوفوا قديش قوه الجيو لوكيتر. والاخطر من هيك كله انه اكثريه الصور اللي عم تاخذوها اذا ما بتسكروا، اذا ما بتلغوا الجيو داتا عنا، كل صوره فيها معلومات عن وين بالضبط اخذتوها. بعض الحسنات لهذا الموضوع مثلا بزيمبابوي استخدموا جيو لوكيتر على السيلفون ليساعدوا المزارعين يراقبوا اذا حدا عم يجي يقطع شجر بطريقه غير قانونيه، دغري يبعثوا مسج، مش ضروري يقولوا وين ولا شيء، يبعثوا مسج بالمحل اللي هن واقفين عليه وبيجي الشرطه مباشره على هيدي المنطقه. كمان استخدموا الموبايل ياكدوا نتائج الانتخابات قبل ما قدرت الدوله تبعتها. اللي عملوه انه كان طلبوا من الناس يصوروا النتيجه، كان عند كل قلم بحطوا نتيجه الانتخابات صوروها يبعثوها على سيرفر مركزي، ويتاكد هذا السيرفر المركزي انه من هيدي المنطقه انبعثت، يعملوا احصاء، قدروا انتجوا نشروا نتائج حوالي يوم 24 ساعه قبل الدوله ما انتجتها، وما قدرت الدوله تزور النتائج من الناحيه. كمان بهايتي استخدموا الجيو لوكيتر، استخدموا ابلكيشن اسمه يو شهيدي مشان تحديد وين الناس كانوا تحت البنايات او في جرحى او في قتلى. وبتذكر كمان الجزيره استخدمتها وقت حرب غزه السابعه مش هي الحرب، مشان اهل غزه يحددوا وين عم تنزل القنابل والصواريخ الاسرائيليه. لكن الامور السلبيه في جوانب ثلاثه منها. اول شيء too much information، فائض من المعلومات، وهي الفائض من المعلومات اللي حنحكي عنها بتفصيل. الموضوع الثاني هو داتا تراكينج، تتبع البيانات اللي انتم تعلمتوها يوم السبت، تعلمتوا حيز واحد بسيط منها، كيف تنزلوا السوشيال نتورك تبع الفيسبوك. طيب خلينا نحكي على اول شيء، لكن قبل خليني افرجيكم رؤيه الشباب العرب البرايفسي ثريتس على الانترنت. سالناهم يقيموا بعض الجمل. Internet helps corrupt me 40% وافقوا. Internet helps governments monitor me، بتساعد الدول لمراقبتي، كمان حوالي 40% وافقوا. threatens my privacy، تهدد خصوصيتي، حوالي 50% وافقوا. distracts me from schoolwork، تأثر على دراستي ومدرستي، حوالي 60%. لكن اخطر من هذا كله انه 83% قالوا انه هن بيوثقوا بالمعلومات اللي بياخذوها على الانترنت. very or somewhat trustworthy، ذات ثقة عالية يعني 83%. طيب بالنسبة للتي ام اي too much information، كثير من المعلومات، في حيز ما كثير مهم. يعني ما كثير مهمني اذا تروقت اليوم الصبح بيضة مقلية ولا شربت كوبايتين قهوة اللي هو اكثر شيء بنشوفه، ما هيك؟ يعني عم تابع على الفيسبوك كومنتس تبعكم وتبع 1000 شخص اللي عملوا لنا لايك، اكثرية الكومنت بعتقد 99% منها انه ما حدا عم يحط فيها اي جهد ذهني. الله يخليك وشكرا شو هالصورة الحلوة وثانك يو، ما لها قيمة، ما هيك؟ وبشكل عام يعني بتغطي على المعلومات المهمة. هيك؟ يعني إذا 99% منها هي نوعية المعلومات و1% هي المعلومات المهمة، يعني عم تشتت لنا تركيزنا. ما حدا سأل شو هذا؟ ما حدا سأل شو؟ ما حدا سأل شو هي الأكاديمية، كله كان عم يحط بالضبط، بس إنه شافوا صورة ولايك. الموضوع الثاني مثلا كمان ما بعرف إذا خطورة أو لا، سيلفيز. هلا في دراسات عم تفرجي انه السيلفيز يا نرجسيه نارسيسستيك او امباورينج، بتمكن. مين شايفه؟
بتمكن احدى النظريات انه السيلفي بتمكن لانه الشخص عنده القدره على انه يحدد شو هي صورته، مش شخص ثاني عم بياخذ له صورته. في دراسات اخرى فيكم تتابعوها عن هالموضوع. صوره نرجسيه هذه اول سيلفي باخذها بحياتي بساوثبريك. في دراسات عم تفرجي الناس صاروا مهووسين بالسيلفي. كل 5 دقائق صوره هيك صوره هيك صوره هيك. فيكم تتابعوا دراسات عن هذا الموضوع، بعتقد رح يكون الموضوع مهم بالسنين الجايه. لكن في بعض الامور الخطره اكثر كثير وقت نحن بنحط معلومات كثير عن حالنا. مثلا اول شغله سايبر بولينج. شو سايبر بولينج بالعربي؟ بولينج بس اونلاين. بولينج بالعربي. التحرش الرقمي، ما بعرف شو الكلمه. سايبر بولينج هي وقتها حدا بيصير يهاجمك اونلاين، خصوصا هي مع الاطفال، مع الاولاد، مع اعمار المدارس يعني. احدى الدراسات فرجت ان 78% من الاولاد بامريكا اختبروا نوع من انواع السايبر بولينج. حتى في اخبار عم تطلع بالسنين الماضيه انه في اولاد انتحروا بسبب السايبر بولينج. 2012 اماندا تاد عمرها 15 سنه حدا طلب منها تاخذ صوره عن حالها عاريه من فوق، ونشر هيدي الصوره وده اللي هاجمها، وزملائها وزميلاتها المدرسه كمان تهجموا عليها، ضحكوا عليها، يعني حطوا كومنتس ضحك عليها. بعدين انتقلت لمدرسه ثانيه وصار في شخص واحد بيعرف عنها كمان رجع نشر الموضوع من جديد واقدمت وانتحرت. رح فرجيكم الفيديو. هيدي قصه واحده، في عده قصص عن هذا الموضوع. Two years ago, Canadian high school student 15-year-old Amanda Todd made this heartbreaking YouTube video shortly before she committed suicide. She was bullied online by a stranger who posted partially nude pictures of her on the web. Her mother, Carol Todd, is now behind a new anti-cyberbullying app called Stop It. It's a resource for students to anonymously report acts of cyberbullying to school officials and legal authorities. I have created a legacy in memory of my daughter, and that's to promote awareness, to continue to send her message across, because I really do think that when she shared her video with the world, it was to send a message that this is what kids are doing, and we need to make sure that we stop what kids are doing to hurt each other. We have 4 buttons. Todd Schobel created the app. Because the kids see everything online before any trusted adults or parents or what have you can see it. The kids see everything that's going on. We make this anonymous feature where they can screen capture evidence of what they see that's happening to someone or themselves and send it off anonymously to trusted adults. Todd. ما بعرف اذا عم بيصير اي موضوع من سايبر بولينج بالعالم العربي. حدا بيعرف عن اي قصه صار بالعالم العربي؟ حدا اقدم على الانتحار؟ حدا تاثر من هذا الموضوع؟ المشكله انه بالعالم العربي ما مغطي هذه الامور، مخليها مخبايه. بالضبط، مش معناتها انه مش موجوده. لسه المشاكل الاخرى، هيدي قصه احد الفارين من العداله. ممكن يكون مجرم، ممكن ما يكون، ما حدا بيعرف، بس ما كانت قاضي. اجى مجموعه من الاعلاميين، عملوا معه مقابله، صوروه، حطوا صورته على الانترنت وبعثوا رساله نحن هون معه، ضحكوا على الاف بي اي. بقلب الصوره موجود جيو لوكيشن، انه حددوا بالضبط وين هو، مش بس باي دوله وباي مدينه وباي فندق، بس انه حتى كان قاعد حد المسبح الفلاني بالمطعم الفلاني بهذا الفندق. هيدا مثل ما بعرف صراحه قديش دقيق، مش رح اقريه لانه في كلمات كثير بذيئه، عن احدى العاملات في مؤسسه كتبت عن المسؤول عنها،
كان المسؤول عنها موجود على الفيسبوك تبعها لانه عنده فريند او فريند قدر يوصل لهيدي الرساله. هيدي قصه حقيقيه حدثت من عده سنين. هذا الشاب كان عم يسوق سياره، كان شربان الكحول وضرب مره كان قتلها. راح على المحكمه، اعطيوه كم يوم تقدر يجيب محامي. بهيدي الفتره دخل على حفله، على سهره هالوين بارتي، كاستيوم بارتي. لبس لباس مثل المساجين، صوروه صوره طوها على فيسبوك، وصلت الصوره للقاضي. استنتج القاضي انه هذا الشخص ما عنده ريمورس، منه ندمان على عملته واعطاه الماكسيموم. هيدي احد الامثال للامور الخطره باخذها. شو هي المعلومات اللي فينا نحصل عليها عنكم من السوشيال ميديا؟ كل شيء؟ شو بحب هو حتى اضافه المعلومات الخصوصيه يسالك الفيسبوك ما تحط حتى التفكير يغيب عنه. ممكن التفكير اذا معك. في فيديو رح احط لكم اياه عن هذا الموضوع. Insecten. Wat lief? Ik voel 2 insecten op je rug. Kan dat? Ja, vlinders. Sloveniet, hè? Een moto, oranje. Wat erop? Zenit. Oui, bien. Je hebt een vriendin, Julie. Ja. Doe in het liefdesleven. 3, 4. Zo, die vinden dat wij meestal over, dus dat weten niet veel mensen. Wat is mijn explosiekleur? Maison rouge, balcon, blanc. Ja. Ik zie geld, ik zie transacties, maar kent je rekeningnummer van buiten? Ik denk dat ik het wel weet. Er staat wel negatief op de bankrekening. Ja? 9, 7. Last month, you spent €200 on alcohol. Vorige maand €300 aan kleding gespendeerd. 8. Ja. 5. Voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen. €750.000. Ja, eigenlijk. 41. Ja. De juist? Ja, dat is het. Oh my god. Oh man. Ah, dat is heel eng. شوي اعلى الميكروفون ممكن؟ شوي اعلى الميكروفون؟ لو هو منيح المايك. انا مش سامع حالي. هيدي اختبار عملوه مشان يفرجوا قديش بيقدروا يحصلوا على معلومات. اذا حدا مصر انه يقدر يحصل على معلوماتكم بيقدر يحصل على معلومات كثير، خصوصا اذا عم تحطوا كريدت كارد، اذا عم تشتروا امور. الشيء اللي تعلمتوه يوم السبت، لاحظتوا امور عن حالكم انتم ما بتعرفوها وقت فتحتوا الفيسبوك نتورك تبعكم. انا لاحظت انه في ناس عندي ما كنت عارف انه موجودين كفريندز، هن اساسيين وبيربطوني بكثير ناس كان عندي علاقات معهم من قبل، سياسيه او اجتماعيه او غيرها. بكل بساطه بيقدر كله الشخص يكشف تاريخي وعلاقاتي السياسيه وعلاقاتي الاجتماعيه وغيرها. رح اوقف على علاقات عميقه. مش رح احكي عن علاقات ثانيه. داتا تراكينج. في نوعين عم نحكي عنها، الكوميرشال والجفرمنت.
كوميرشال هي لاسباب تجاريه الشركات والمؤسسات عم تحصل عليها مشان انت تقدر تفهم كيف تتصرفوا، كيف تشتروا، كيف تبيعوا، مشان تقدروا تطلعوا منكم مصاري، ما هيك؟ شو هدف فيسبوك؟ شو هدف فيسبوك؟ مصاري. تجاري، انتاج مال، ما هيك؟ تجسس. كم واحد منكم بيقرا الكونديشنز تبع فيسبوك او تبع اي اب بيزيدها على فيسبوك؟ ولا حدا. ارفعوا ايدكم اللي بيقراها كلها. كل الكونديشنز؟ كونديشنز 40 صفحه كل مره، مش رح تضيعوا نهار كامل عم تقروها. انا احد الطلاب من الكمبيوتر انجينيرنج عم نشتغل على اب، واكتشفنا انه بكل بساطه فينا نصنع اب تاخذ كل المعلومات عنكم وعن زملائكم، عن الفريندز تبعكم بالفيسبوك، مجرد ما تكبسوا اوكي. مجرد ما تكبسوا اوكي، كل المعلومات فينا نسحبها. وحتى اذا شوي عقدنا الكود فينا ناخذ معلومات عن اصدقائكم. وعم نقول لكم الموضوع يعني نحن انبهرنا قديش سهله هيدي الابلكيشن، وهيدي الابلكيشن مأمنتها فيسبوك، مش نحن اخترعناها. فيسبوك بتعطينا اياها، نحن بس بنعدل فيها. قديش مهم المعلومات تبعكم؟ حدا بيحب يقدر يحط رقم عليها؟ Doing a privacy change for 350 million users is a really, you know, it's not the type of thing that a lot of companies would do. We decided that these would be the social norms now, and we just went for it. Google is effectively a $500 a year service because that's the value of the data that you're providing. If they use 10% of that data, they're going to be the most valuable company ever. Companies that you've never heard of claim to have about 1,500 points of data on the average American citizen. Is it hard to go through and actually find specific details about a person? No, that's super easy. Within a couple of minutes, you can figure out what people voted for, what psychological prompts they have, what parties they've been to. They're saying it because I agree to the latest terms and conditions on iTunes. No one has read the terms and conditions. No one in the world. To the extent there have been contract decisions, they've held that these terms and conditions are valid. And what if your phone came with these long terms and conditions saying, well, if you use the phone, the government can wiretap you? That would be insane. But that's the kind of world we're living in. Anything that's been digitized is not right. And that is terrifying. For the government to get information from a Google or a Facebook is a lot easier than the government doing it itself and putting a wiretap on our phones. You have to put these powers into somebody's hand. Like social networks in recent times. If you have something that you don't want anyone to know, maybe you shouldn't be doing it in the first place. Well, that's always what scared me was if there's some sort of automated system that just red flags you based on the search term. You can see that surveillance measures are being used to silence protests before they even happen. Boom, NYPD SWAT, bulletproof vests on, the guns drawn. I was like, are you being serious? Are you actually holding me because of a tweet? So we were locked away in Lewisham police station for 25 hours. All these powerful institutions, they're not subject to the same invasions of privacy as the rest of us are. So far, the population seems fine with it. If they weren't, they know who to call. هذا بس تريلر لدوكيومنتري ضروري تحضروه اذا بيهمكم هذا الموضوع. بس مثل ما قالوا كلفة فيسبوك لكم $500 تقريبا بالسنة. انتم عم تاخذوها مجانية، بالسنة عم يستفيدوا $500 تقريبا على كل شخص منكم من خلال هذا العمل المجاني. Terms and conditions may apply. Terms and conditions may apply. الأخطر من هيدا كله مش بس المعلومات عم نجيبها. وقت بنبلش نحلل هيدي المعلومات، وقت بنبلش نحلل إنه مثلا كل شخص بيكتب كلمات معينة، عنده أصدقاء من منطقة معينة أو من طائفة أو دين معين،
بيتحرك بطريقه معينه، وبالتالي هو بيكون عم بيعمل هذا العمل المعين. والامور اذا في عالم داتا ساينتست بيقدر يتحكم فيها، الامور اللي بيقدروا يوصلوها يكتشفوها عنكم بتخوف. رح افرجيكم فيديو عن تارجت. تارجت هي مؤسسة أمريكية بتبيع بضاعة مثل وول مارت، مثل أي سوبر ماركت كبير بالعالم. Did you know that by studying shoppers' habits, companies can predict what you want to buy? And sometimes, that's a problem. A few years ago, for instance, a father walked into a Target store in Minnesota, clutching an advertisement. He started yelling at the manager. "Did you send this to my daughter?" he asked. The ad contained all these coupons for baby clothes and bottles and formula and cribs. "She's still in high school and you're sending her ads for baby clothes?" he screamed at the manager. "Are you trying to encourage her to get pregnant?" The store manager apologized, and a few days later called the guy to apologize again. The father was somewhat abashed. "It turns out there's been some activities in my house that I wasn't aware of," he told the manager. "I had a long conversation with my daughter. She's due in August. It turns out I owe you an apology." Target had created a computer model that could figure out which shoppers were pregnant just by studying their shopping habits. Identifying pregnant women is the holy grail of retail. People with new babies are so tired that if you can get them inside your doors to buy bottles and formula, they'll end up buying everything else they need as well. And if a new parent starts shopping at Target, they'll keep coming back for years. So how did Target start marketing to parents before the baby arrived? Lots of people buy lotion, but a Target data analyst noticed that women on Target's baby registry started buying very large quantities of lotion in about their second trimester. Someone else noticed that in about their 20th week, pregnant women started loading up on vitamins. By crawling through the data, Target was able to identify about 25 different items that, when analyzed together, would allow them to predict if someone was pregnant. Target's program was so accurate that it could assign almost any regular shopper a pregnancy prediction score. But the problem with all this data, as the father in Minnesota demonstrated, is that Target couldn't let on how much they knew. After all, shoppers might get a little bit upset if they received an advertisement making it clear that Target was studying their reproductive plans. So how did Target solve this problem? They started mixing in ads for bottles and formula with other products that had nothing to do with pregnancy, like lawnmowers and wine glasses, things that they knew a pregnant woman wouldn't necessarily be interested in. As a result, the baby ads looked random, and it worked. Women started using the coupons, and Target's mom and baby sales exploded. The lesson? Habits matter, and we can either choose to shape our habits ourselves, or we can wait till someone else shapes them for us. إذا بيقدروا يعرفوا إذا مرة حبلة أو تهبل من خلال استخدامكم للمرهم من الفيتامينز، بالتالي في كثير معلومات ثانية رح يقدروا يعرفوها عنها من خلال الداتا، البيهيفيرال داتا تبعنا. هيدي من ناحية، من ناحية ثانية بده يشتغل بعد 10 سنين، من 5 ل 10 سنين بشغل يطلع مصاري كثير. داتا ساينس is your field. تارجت السنة الماضية انسرقت كل الداتا تبعهم. سرق. أول السنة انسرقت كل الباسورد. كثير مؤسسات عم ينسرق الداتا تبعها، بس ما بعد انسرقوا باسورد وكريدت كاردز، مش behavioral داتا. ننتقل قبل اخر موضوع مراقبه الحكومات. طبعا اهم دوله اليوم بمراقبه البيانات هي الولايات المتحده الامريكيه. تراقب السيتيزن المواطنين تبعها، بتراقب العالم كله. لكن كمان الحكومات العربيه عم يصيروا شوي متطورين من هيدي الناحيه. احنا كنا نقول انه الدوله اللبنانيه مثلا ما عندهم المعرفه والعلم، هلا صار عندهم. المؤسسه اللي بتتابع الجرائم الالكترونيه عم تكبر، كل ما عم تكبر كل ما عم يصيروا معقدين اكثر من ناحيه المعرفه تبعهم.
حتى انه هذيك السنه الماضيه او هالسنه 2014 اول سنه يبلشوا يطلبوا معلومات من جوجل من تويتر عن بعض الاشخاص، وهذه الامور رح تتطور طبعا. مش رح فوت كثير المواضيع المراقبه، مراقبه الحكومات والدول، يمكن انتم تتخيلوا قديش هي خطره، لكن في مصادر كثير بتحكي عن فضيحه NSA وكل البروجرامز اللي عم بيراقبوا فيها العالم. هذه بعض الداتا ريكوست من جوجل اللي بنشوف من 2009 ل 2012 قديش ارتفع عددها، طبعا رح يرتفع اكثر واكثر. هيدي عدد الداتا ريكوست حوالي العالم، الولايات المتحدة أول شيء، الدول الأوروبية، الهند وأستراليا والبرازيل. نرجع نشوف الدول القوية، الدول الغنية، الدول المتطورة كمان عم تقدر تسحب معلومات أكثر من دول ثانية. يمكن هيك لأنه فيها هي كثير سوفت وير بروجرام العالم، هيك قاعدة دكتور كبير. هي دولة هيدي؟ إسرائيل. هزاروا عمين عم يجيبوا معلومات. هون بيجي سؤال موضوع البرايفسي، الخصوصية. هلا الدولة الأمريكانية عندها بالكونستيتيوشن عندها نص عن البرايفسي. The right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against the unreasonable searches and seizures shall not be violated. الدولة اللبنانية عندها قوانين. الحرية الشخصية مصونة وفي حمى القانون، ولا يمكن أن يقبض على أحد أو يحبس أو يوقف إلا وفاقا لأحكام القانون، ولا يمكن تحديد جرم أو تعيين عقوبة إلا بمقتضى القانون. حرية اعتقاد مطلقة، والدولة بتأييدها فروض الإجلال الله تعالى، تحترم جميع الأديان والمذاهب، وتكفل حرية إقامة الشعائر الدينية تحت حمايتها على أن لا يكون في ذلك إخلال في النظام العام، وهي تضمن أيضا الآهلين على اختلاف بلادهم احترام إلى آخره. بس النص شيء والتطبيق شيء ثاني، والتطبيق عم يصير اصعب واصعب لانه في كثير امور نحن ما بنعرف انه عم نتراقب. يعني قبل كانت المراقبه من خلال يبعثوا شرطه ويبعثوا مخابرات او يعملوا تابينج على التليفون، مرات بنسمع خربشه عم تصير او تسجيل عم نسمع صوتنا عم يتسجل. هيك؟ بس هلا بدون ما نعرف شو عم بيصير، المعلومات عم توصل لهم، حتى في شركات عالميه تعمل الاناليسيس اذا بتحبوا توصل لكم اياها. مين سمع بنت نيوتراليتي؟ حكي عنها سات الاسبوع الماضي، سات جاري. شو هي نت نيوتراليتي؟ الانترنت لازم يوصل للكل من اول ما تاسس، جت الطريقه، جت السرعه وببلاش للكل. هلا عم تحكي عم يصير بالUSA، عم يصير في حكي انه لازم كل شركه تدفع، حتى المواطن يدفع حسب السرعه وحسب قد ايه عم يحمل قصص يستعمل بالضبط، يعني يمكن يصير عندنا بالمستقبل اثنين انترنت سريع للشركات اللي قادره تدفع، وانترنت بطيء لنا. كيف ممكن ياثر هذا علينا كمواطنين كناشطين؟ ومين بيقدر يتحكم فيها؟ الحكومات، المؤسسات، او الافراد. طيب خلينا نحكي عن موضوع السيرش انجنز اللي هو اخر موضوع بدي احكي عنه. كيف بيشتغل السيرش انجن؟ السيرش انجن عنده ثلاث مكونات. اول شيء اسمه كرولر. الكرولر هو بروجرام، كمبيوتر بروجرام بينتشر حوالي العالم بالسيرفرز وبيجمع معلومات، عم بيسحب معلومات من جميع انحاء العالم. هيدا قبل ما تعملوا اي سيرش انتم، قبل ما تفوتوا على جوجل تعملوا اي سيرش. الموضوع الثاني هو الاندكسر، كمان البروجرام بينظم هذه المعلومات اللي جايبها الكرولر. والشيء الثالث اللي انتم تدخلوا عليه هو الران تايم سيستم. هون وقت بتفوتوا على جوجل او على ياهو بتحطوا كي وورد معين، وهيدي الكي وورد بتبرم على الموست ريليفنت بيجز. هذا يساعدني بالعربي، شو موست ريليفنت بيجز؟ الاكثر ارتباط، ملائمه. شو يعني اكثر ارتباط؟ شو يعني اكثر ملائمه؟ ذات صله، شو يعني؟ حد يفسر لي اياها. كيف؟ على اي اساس؟ حطيتي كي ووردز بالستاين. حطيتي كي وورد بالستاين، شو هي
البيجز الصفحات الاكثر ملائمه الاكثر صله ممكن الصفحات اللي داخلين عليها اكثر شيء كلمه واحده مشتركه ممكن يخليك اياها بلاك سيرش. يمكن يكون في كلمه بالميتا مشتركه بركي في مليون صفحه حاطين عليها بالستاين. في كمان SEO Search Engine Optimization الأحدث ممكن تكون الأحدث. في جوجل آدز كمان صح في على البيت. جوجل آدز بلشنا بالموضوع الاقتصادي هون. إذا حدا بيدفع نحطه أول نحطه باخر. أكثرية الناس 99% من الناس ما بتنتقل للصفحة الثانية من جوجل. حوالي 70% من الناس ما بتعمل سكرول داون، بتطلع على أول 3-4 سيرشز. من ناحية معينة بس كمان عم يدخل الموضوع التجاري، ممكن يدخل الموضوع السياسي. أنا ما بعرف شو هي الألجوريثم، كثير ناس عم يحاولوا يعرفوا شو هي الألجوريثم تبع جوجل مشان يقدروا يعملوا سيرش انجن اوبتمايزيشن تيطلعوا صفحتهم لفوق. بس انتم حطوا بالستاين اسرائيل كونفليكت وشوفوا شو الصفحات اللي بتطلع. وانتم قالوا شو هي شو خطورة هذا الموضوع. اللي بدي اوصل له انه السيرش انجنز منا نيوترال. في نوع من البايس فيها، في نوع منا حيادية. وهيدا مش بس بيطبق على السيرش انجنز، بيطبق على فيسبوك كمان. حدا منكم عرض مقالة لفيسبوك عن واحد عمل اختبار، عمل لايك لكل شغله بتطلع له على فيسبوك والامور اللي اختبرها، قروا هيدي المقالة. لكن بركز على اخر نقطة بدي اركز عليها هي كونسبت اسمه فلتر بابل. كل هيدي الامور اللي حكينا عنها بتحطنا بموقع تحسب شو هي الامور اللي نحن بنحبها، شو هي الناس اللي نحن بنحبها، شو هي الامور اللي نحن بنقدر نتصل فيها ايديولوجيا، ثقافيا، شو هي الامور اللي نحن بنحب نشتريها. وصلنا اياها. ما في مشكله في هذا الموضوع، بس المشكله انه شو هي الامور عم تتفشى لبرا. شو هي الامور مش عم نقدر نشوفها. اخر فيديو نحضره. Mark Zuckerberg, a journalist, was asking him a question about the news feed. And the journalist was asking him, why is this so important? And Zuckerberg said, a squirrel dying in your front yard may be more relevant to your interests right now than people dying in Africa. And I want to talk about what a web based on that idea of relevance might look like. So when I was growing up in a really rural area in Maine, the internet meant something very different to me. It meant a connection to the world. It meant something that would connect us all together. And I was sure that it was going to be great for democracy and for our society. But there's this kind of shift in how information is flowing online. And it's invisible. And if we don't pay attention to it, it could be a real problem. So I first noticed this in a place I spend a lot of time, my Facebook page. I'm progressive politically, big surprise, but I've always gone out of my way to meet conservatives. I like hearing what they're thinking about. I like seeing what they link to. I like learning a thing or two. And so I was kind of surprised when I noticed one day that the conservatives had disappeared from my Facebook feed. And what it turned out was going on was that Facebook was looking at which links I clicked on. And it was noticing that actually I was clicking more on my liberal friends' links than on my conservative friends' links. And without consulting me about it, it had edited them out. They disappeared. So Facebook isn't the only place that's doing this kind of invisible algorithmic editing of the web. Google's doing it too. If I search for something and you search for something, even right now at the very same time, we may get very different search results. Even if you're logged out, one engineer told me, there are 57 signals that Google looks at. Everything from what kind of computer you're on,
to what kind of browser you're using, to where you're located, that it uses to personally tailor your query results. Think about it for a second. There is no standard Google anymore. And you know, the funny thing about this is that it's hard to see. You can't see how different your search results are from anyone else's. But a couple of weeks ago, I asked a bunch of friends to Google Egypt and to send me screenshots of what they got. So here's my friend Scott's screenshot, and here's my friend Daniel's screenshot. When you put them side by side, you don't even have to read the links to see how different these two pages are. But when you do read the links, it's really quite remarkable. Daniel didn't get anything about the protests in Egypt at all in his first page of Google results. Scott's results were full of them, and this was the big story of the day at that time. That's how different these results are becoming. So it's not just Google and Facebook either. You know, this is something that's sweeping the web. There are a whole host of companies that are doing this kind of personalization. Yahoo News, the biggest news site on the internet, is now personalized. Different people get different things. Huffington Post, the Washington Post, New York Times, all flirting with personalization in various ways. And where this moves us very quickly toward a world in which the internet is showing us what it thinks we want to see, but not necessarily what we need to see. As Eric Schmidt said, it'll be very hard for people to watch or consume something that has not, in some sense, been tailored for them. So I do think this is a problem. And I think if you take all of these filters together, if you take all of these algorithms, you get what I call a filter bubble. And your filter bubble is kind of your own personal, unique universe of information that you live in online. And what's in your filter bubble depends on who you are, and it depends on what you do. But the thing is that you don't decide what gets in. And more importantly, you don't actually see what gets edited out. So one of the problems with the filter bubble was discovered by some researchers at Netflix. فيك تحضر الباقي على الانترنت، فبدي انهي ارجع على النص اللي قلته باول الصوره. دكتور دجاني كان عم يقول اول شيء انه التواصل الحقيقي فوق ميديا هو اهم خصوصا بالنسبه للثورات تغيير المجتمع من السوشيال ميديا. مش بس هذا الموضوع، التواصل الحقيقي والهابتس تبعنا البيهيفيرز تبعنا هي كمان بتحدد السوشيال ميديا المعلومات الموصله. فكروا فيها من بس كمثل. نحن بنعرف انه مثلا الجماهير في الولايات المتحده وقت بتحضر تلفزيون عن فلسطين عندها صوره مختلفه تماما عن اللي نحن بنحضر بهذه المنطقه، ما هيك؟ بس لسه الموضوع انحس بالنسبه للانترنت. مش بس انه عم توصل له صوره معينه عن فلسطين. مش عم توصل له شيء عن فلسطين، مش عم يوصل له شيء عن فلسطين. خصوصا اذا مش مهتمين بهالموضوع. واذا مهتمين توصل لهم الموضوع اللي هن مهتمين فيه من الاصدقاء اللي هن مهتمين فيهم والايديولوجيا اللي بتتصل بايديولوجيتهم، ما هيك؟ هيدي من ناحيه الغير، بس من ناحيتنا نحن كمان. نحن عم نكون موجودين بهيدي الفلتر بابل. رح ارجع اقول بس هالكلمه، information may flow globally, but our attention tends to be highly local and highly tribal. نحن بدنا نحط جهد لنقدر ننفش هيدي الفلترز. نقدر نجيب معلومات ما بتحبسنا بشو الانترنت بدنا نشوف، لانه هذا الموضوع بشكل خطر خصوصا ببلادنا. البلاد مقسمه طائفيا، عشائريا، قبليا الى اخره. يعني ما بدنا ننحبس بالمعلومات اللي الانترنت عم تفرجينا اياها بناء على مين هن اصدقائنا. حتى بلبنان كدوله وحده، وعملنا هذا الاختبار مع بعض الطلاب، ما في وقت هلا نعمله معكم، يعني فوتوا على فيسبوك نقوا عشوائيا 20 صديق وصديقه، حاولوا قرروا من اي منطقه من اي طائفه هن. واكثريه الطلاب وجدنا انه من نفس الطائفه من نفس المنطقه اكثريه الاصدقاء تبعهم. اذا هذه المعلومات رح تتكرر من فيسبوك لجوجل لكل السوشيال ميديا لكل الديجيتال ميديا عم نشوفها،
نحن مش عم نتواصل مع بعضنا اكثر، نحن عم نتقسم اكثر واكثر وعم نبعد عن بعضنا اكثر، حتى بس بلبنان، مش عم نحكي العالم العربي بشكل عام. شكرا.